صباح الخير، كيفكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. رجعنا لكم من جديد، وما بعرف اذا يوصلكم اشعارات او ما رح يوصلكم. فقنا اليوم متاخرين شوي، عم نساوي القهوة وحط لهم فطور للاولاد. هذا تبع التليفون، معلش لا تدققوا كثير باول تصوير لانه صرنا زمان ما صورنا. ربي يسعدكم ان شاء الله. اليوم هيك اذا ما مشترك اول شي بالقناة يشترك، و يعني مشترك وما تذكرني يكتب لي بالكومنتات. رح نطلع مشوار هيك مع بعضنا، وان شاء الله هيك يا رب يكون في تفاعل. نساوي القهوة بالماكينة وهيك. انتو شو اخباركم؟ بعد زمان كتير، لذلك شوي متلبكين بالتصوير، بس ما في مشكلة. طبعا تيم واقف جنبي، رح فرجيكم الاولاد كمان لانه بتعرفون صغار. نعم بده تورتيا. خلينا نسوي القهوة. يا سلام، أنا بحب بس ريحة القهوة فقط لا غير. والله انتو فيكم تتحكموا فيها خفيفة ثقيلة وهيك، بس تعرفوا يعني بما انه ياسر بيشرب سيكارة ما يفارق عنده القهوة. شو مشكلتها هاي؟ هاي بتضل بتنقط هون، شفتوا كيف انه بتتعبى بسرعة هاي. وهيك صارت القهوة جاهزة. ماما هاي شربناكم القهوة معنا، رح نروح نفطر ونكمل فيديو اليوم ان شاء الله. ورجعنا لكم مع اجواء الشتاء. تفضل. طبعا تايم بتعرفوا هو صغير ما شاء الله، صار عمره 4 سنين، راح يدخل بال5 سنين. هلا معلق على هاي اللعبة تبعت ميكي وبطالع معه وين ما راح. منيحة المدرسة ما بياخذ معه. وعبودة من كتر ما هو بريد بريد بريد، اخذت له جاكيت بطوله تقريبا وبيعط يعني اكبر من راسه بس مشان يدفى. عبودة هذا ابو حركات عنا. عبودة ما بحب بالعادة الكاميرا كتير، بس سمع باليوتيوب هيك تقول الفكرة في راسه، مو بتابع يوتيوب كتير. رجعنا لكم مع اجواء الشتاء، شو بدكم اكتر من هيك؟ بس مو نزلت مطر، الجو دافي صح؟ Sí, claro. Sí, claro. صار اسباني ياسر بقى، بتعرفوا لا يحكي معكم اسباني، ما بقى يحكي عربي. شو بتحكي لنا ياسر على فترة غيابك؟ والله كانت فترة يعني حلوة وما حلوة يعني. هو الواحد عدى عليه كثير شغلات بهالسنين الماضية، نحن تقريبا صرنا تاركين سنتين. ايه هيك شيء. بس بتعرفوا كيف دخلت انا على اليوتيوب وعم بشوف التعليقات اللي معلقين لها اياها على الفيديو تبع الحالات اللي كان عم نزله. عن جد في منكم يعني صفنت هيك، يا الله عن جد في كان ناس انه يحبوا يشوفوا الفيديوهات، يحبوا يحضروا البثوث هيك، فهمتوا علي كيف؟ تايم والله لا بقى يرد لا على ميكي ولا على، لانه شايل الميكي دائما وماشي. يا حرام ميكي بغرق اذا نزلت مطر صح؟ يلا امشي. الله اذا نزلت مطر، قلت له خلص ميكي بغرق بالمطر. ياسر ليش عم تسمعنا صوتك؟ لساتي خجلان. لساته خجلان، شوفوا الخجلان ما شاء الله اسم الله. ما بعرف بتغير، هلا كلياتنا تغيرنا بهالسنين، حتى يعني انتوا اللي بتتابعونا اكيد الكل تغير. والله ما حدا عايش غير ميكي. ميكي على طول اخذ الطريق وماشي. هلا انا على اساس اليوم ناويين كنا نطلع على الحديقة انا وهي مغير شيء وهيك، بس لما نزلت مطر غيرنا، يعني كنا رايحين هيك بالطريق عكسنا الطريق. رح نروح على المول، لازمني شوية اغراض كريمات وهيك شغلات بفرجيكم اياهم، ونفتلنا فتلة. والمول ادفى للاولاد، نكون انا وياسر طالعين okay، بس المول ادفى بكثير. ولذلك هلا ما رح اطول عليكم كثير المقدمات والشغلات، بشوفكم بالمول. هاي شلة. شو بدك تساوي بالله؟ والله ما بعرف. ايش في هلا بدنا نروح شو؟ بدنا نروح شو؟ نتبرشم. نتبرشم. هلا الاولاد اول ما وصلوا لهون، لسه ما وصلنا على المول، شافوا ابو تشوروس، هو مثل عنا شو كانوا بيقولوا له مشبك، okay؟ ايوه. شو بدك؟ شلا؟ تشوروس؟ طيب يلا امشي ناخذ تشوروس. ابو بدك تشوروس؟ كله نزل هذا. كثير كثير طيب هيك شغلات بالشتاء. بس اهم شيء ميكي، ها ركزوا لي على ميكي، الله يرضى عليكم. عندكم هيك ولد بشيل لابتوب بيمشي وين ما راح. خلينا ناخذ تشورس ونرجع لكم. والآن يا سادة هي أول الجحفلة لسه. والاولاد يلا كثير طيب. طيبة، عن جد كثير طيبة. تفضلوا حاولوا. هي مع السكر كمان. يلا ياسر اجى لياكل، ترى انت صور بلا ما ايه شفتوا شلون عجبكم؟ يلا بنرجع لكم بعد الفاصل، سوف نواصل. طلعوا هالمنطقة شي بعقد هون، يا ريت الله يطعمنا هادية. عن جد هالمنطقة كثير حلوة، بحبها. يعني هالمنطقة صحيح هيك بتشوفوا ما فيها حدا ولا شيء. سرقوا سرقوا شباب، سرقوا. Porque tú comiste. وهنيك مدينة ألعاب. وحدة واروح انام. هيك بجيبها من عندي وأنا هون. هيك شفتوها؟ رجعوا الطفولة. أحسن شيء ياسر لما فصلت. طلعوا شلون منطقة راقية. صوروا صوروا. شو سوا؟ كب كب كب. لك كب، نعم نعم نعم، إذا الحكي صحيح. لا لا مش نعم. عم خافوا، تخيلوا هدول الثلاثي اللي عندي عم خافوا ما يخلصوا الكيس. اخر واحد مين يخلصوا، انت ولا انت ولا هو؟ قلت حرام. والله لو مسوي لكم تحدي كنتوا ما خلصتوه هيك. ما شاء الله جبنا 12 وحده. انا شو اكلت؟ تنتين يمكن. وانا ما اكلت يمكن اثنين ثلاثة. يمكن هيك الخمسة صار. ما شاء الله. عم عبودة شو عمل؟ عبودة سكر الكيس، خوفنا الكيس. طيب طيبة؟ يعني نشتري منها كمان؟ Sí. طب اعطيني ميكي، اعطيني ميكي. كل شي بيعطيكم الا ميكي، ديروا بالكم ها. عبودة عبودة والله كبس كبس. عبودة ياخذ مقطع من ابوه تبع التيك توك لما بقول لهم كبسوا كبسوا كل شاورما. ايه شو يساووا؟ شاورما. وشير شير كتر توم. كتر توم. كتر توم يا حبيبي. كل هذا ونحن بطريقنا للمول على فكرة يا جماعة، نحن رح ننهي تقريبا الفيديو ونحن لساتنا بطريقنا للمول. ان شاء الله بنوصل اليوم على المول باذن الله. ما بعرف عن جد بالعادة بنوصل اسرع. يلا اسرع. نقطع قطعناها مرحلتين. اسرع واخيرا رجعوا. هلا اكيد في منكم رح تسالوا لسه عندكم ولدين؟ ايه عندنا ولدين بس لحد الله الحمد لله وحاج، يعني الله يطعم كل مشتهي يا رب، ويلي ما عنده الله يبعث له يا رب، لانه عن جد يعني بلاهم ما بيصير، ولما بكونوا موجودين كمان عذاب، بس يعني هي زينة حياة الدنيا، يعني شو رح نعمل؟ بصيروا ملائكة فجأة وبصيروا قرود فجأة. يعني والله تحولوا، اكلوا الطاقة، عبوا طاقة. حبيباتي مو عم تاكلوا، ليش عم ترقدوا؟ عم بيلعبوا ميت تخبي. روح ارقد معنا اذا بدك، مو اكل ايه لصير اصغر اصغر شوي. وطبعا ما بعرف ليش خجلان من الكاميرا ياسر. انا يعني خجلان من الكاميرا اني لا تطلع على حالتي يعني. يعني ليه صاير ختيار؟ قلت له مين قال لك ما صاير ختيار؟ يا مالي حسب الحساب والله، اجت مفاجأة والله. خلص بظبط لكم. هو انا شفته كسلان اخر فترة كثير، قلت له ليش ما ارجعك على اليوتيوب؟ شو más؟ شو بدك؟ ¿Quieres más؟ لا اعطيني más. بلش بلش ايه قسم لهم اياها في النص. الشجرة ما احلى. هي جو الشتاء غير شكل. طلع شلون. اول شيء بده يروح يكب الكيس، هي شوف الخطوات، بعدين فرجيني النص تبعه. يدك. يلا امشوا امشوا تفضلوا. يلا تفضل. الثلاثي المرح. تفضلوا يا اهلا وسهلا. يعني هي الاجواء كثير كثير حلو عن جد، يعني بتشوفوا يعني لما بطلع شمس بكون كثير برد، بس اليوم الجو رائع، يعني مو كثير برد ولا كثير مثلا قال لكم شوب، اكيد لا لانه نحن بالشتاء. شفتوا اكلوا سكر عم جاهن النشاط. ليش الدكاتره بيقولوا لنا لا تاكلوا سكر؟ ما بعرف والله، طلعوا السكر بيعطي نشاط، بيعطي بصير الواحد ليطير. بصير الواحد ليطير الا شوي. شو بكم؟ صار غرندايزر. مو قلت لكم السكر بتعطي طاقة؟ أخيرا وأخيرا باركونا وصلنا المول بخير وسلامة. أهم شي ميكي، لاحظوني انت على ميكي أهم شي. مول جابي أكثر اللي عايشين بإسبانيا بيعرفوه. أول شي بالشتاء ما أحلاه، بتكيفوا عليه بالشتاء إنه دافي وفي محل للأولاد يلعبوا وفي كل شي فيه، يعني ما ضروري إنه والله تدوروا في الشوارع وميات وهيك، وخصوصي بأوروبا بتعرفوا الكآبات بتيجي بالشتاء ورا بعضها. أول دخلة المول في ريحة يعني معطر عن جد بتطير العقل، بس لو يقولوا لي شو اسمه. هلا ميكي صار جوا قبلنا. هي أول دخلة المول. يا سلام على الدفا. ما بده يروح يغسل ايده، ليش؟ قال خلاص مسح بالمحرم يا ابو نجيب، ما بده يروح مي. مثل ما شايفة أكثر الناس ضحكة عبودة كثير لطيفة. بلشت الطلبات من هلا، الله وكيلكم، على هاد بده يلعب بالسيارة وهذا بده يلعب ما بعرف بشو. ما شاء الله اشتهيت مرة اجي عليه، الا بأرض الاسبوع ما يكون زحمة. الازدحامات دائما. كثير حلو، له كذا فرع وكذا شغلة فيه، والكافيتريات هدول سووها بالنظام وبالاخير انه هيك كل ما بكل ساحة في كافيتريا بالنص، حلوة كمان. في H&M. بده امشي هون، في يروحوا يغسلوا ايديهم بعدين بنطلع على الهي. بصراحة أكثر من هدول في رباخة والله، لما بيساووا تنزيلات بوقت ما مناسب. عبود دايما بدي غسل ايديه لأنه مسح في المحرمة. السلام عليكم، عدنا لكم من جديد. معكم معكم ياسر عبودة وتايم وميكي، أهم شي ميكي ما تنسوا. رجعنا لكم فيديو جديد طبعا بعد زمان كثير كثير. وهون يا غوالي عم نلعب بين الحرامي والشرطي. عبودة صير الحرامي. كل ما نجي على المول لازم يلعبوا بالسيارة. ايوه، وهذا تيومة اخذ الشرطة وهلا بده يلحقوه. فنشوف شلون بده يمشي. والله لنكيف، بدنا حدا يصورن وهو عم يمشي. طب خد على اليسار انت ابني، على اليسار يسار اسكردة. ايوه سوق انت يمين يسار. ايوه، وهي هون الحرامي، هون الحرامي عم يهرب. عايش اللحظة، ولسه الشرطي، ولسه الشرطي ما مشي. الشرطي عم يحاول يمشي. ليكو وهي الشرطي، وهي الشرطي، وهداك عفنا للحرامي واقف عم يستنى للشرطي ومشيوا. وهي عم يشفط، وهي عم يشفط، وهي الشرطي عم زمر. الشرطي مستعجل، وهداك ان شاء الله تعالى بيتعبى في حدا. الله وكيلكم اشتغلت ساحة المعركة من وقت ما اخذوها السيارات. قالت عبودة بده فيراري، هداك البوليسية عم بطمن على سيارته. هاي الساحة هون مساوينها فاضية، بسوي فيها احتفالات سيارات مثلا للأولاد. كثير حلوين هيك سيارات، وخصوصي اللي ما عنده مساحات ليلعبوا فيها الأولاد. ياسر ما بيعرف يرجع ورجع. عبود عم بيلعب لحاله، بقول لي بس اكبر بدي اشتري فيراري. قام هلا يعني ها عم بقول لي خدي انتي من بابا. طيب ما تعفسنا خيو، طول بالك. هذه كثير بطيئة السيارة جدا. عم حاول عم زبط المرايا. كمشتك كمشتك. طلع طلع بالي كامشة الموبيل عم صور. طلع طلع الشرطي. عايش اللحظة. ايه قلت لهم قال بس يكبر ليشتري فراري. ولي على قامتي هذا نام. الشرطي ما بصير ينام. لك ابني الشرطي ما بصير ينام. الله وكيلكم بيطلعوا معهم كل هالحركة. لا يقتلوا. ما بعرف اسوق. هاي كثير بطيئة، ما بعرف ليش. الله على الفيراري. الله وكيلكم ما بعرف الفيراري، ابني بيعرف. قال اعطيني فيراري verde. يي صار عندنا سيارتين شرطة. نام الشرطي، نام. شو هالشرطي الكسلان؟ طلب نايم. والله يا لا. دز. نايم. دز. يلا يلا معلش ايها الشرطي النايم الكسلان. مش الشرطي الكسول. وصلنا قسم واخيرا حتى الاولاد يلعبوا بعد ما اكلوا نطوطوا ولا لعبوا ما شاء الله بالسيارات ورجعوا على حطناهم في محل بيلعبوا فيها الاولاد. بس عبالو هاي الكنبايه كثير حلوه. صوريني صوريني هي تبعيتي المستقبليه وهي مع العصير. يا سلام، بتحس حالك ملك يعني. هاي ما بتصير الختاره. دينك يا دودي، هي الكنبه بدك اياها انت يا دودي. هلا هي حلوه ما حلوه ما بعرف، حسيتها كثير دفشه. هلا بصراحه نحن يعني من فتره، من هديك الشتوية الصيفيه عفوا، جبنا تخت مستعمل وجبنا كثير وكنباية مستعملة كمان لأنه شفناهم مثل الجديد. بس شو صار معنا؟ إنه طلع فيهم سوس، أو مثل ما بقولوا فسفوس، بقولوا فسفوس أو شيء عن جد. أم شلنا كل شيء، أنا من يعني توسوست وشلت كل شيء بالبيت وكبيته، البيت فضي. نفس هاي كثير ديكورات الإيكيا بحبها للصراحة، وحتى أسعارها ما هي غالية. إيه مثل ما بحكي لكم كبيت كل شيء، وهلا شوي شوي بلشنا نشتري، كل مثلا شهر شهرين ثلاثة حسب ما هيك الله ييسر لنا. بقى لازمنا كنبايات لأنه الكنبايات كثير تعبانة قلب الصالون. هلا عم نتفرج حاليا لأنه لا ليس موجود السعر. بس عم نتفرج هيك يعني مثل ما بقولوا إن مع العسر يسرا. بقى الواحد هيك هلا أكتريتهم صايرين من هالموديلات، هلا المريحين هدول الموديلات. بس أنا تعقدت لما جبت وحدة مثل هاي مستعملة كانت. ايه والله بس مريحة مريحة يا سلام. بتدخل بطعم. ما في حقها كثير عمو باباتي 1000 يورو. اي بس حقها فيها يعني. لحتى نوفي حقها كون لا لا نحن ما بدنا كل هالكبر، عائلتنا صغيرة. هي مثل هي 400. ايه بس ما حلوة هاي. في شغلات أحلى يعني، بلتقى شغلات أحلى بكثير. هلا هدول كثير موديلاتهم قديمة قديمة قديمة. أنا هي ذكرتني بسنة الخمسينات. هاي حتى موديلها قديش قديم. هي سنة الخطبة. هلا عن جد أنا من الناس اللي بحب كل الموديلات اللي بإيكيا، قديم ولا جديد، بس يعني الواحد بالأخير بياخذ يلي هو بناسبه. يعني فيكم تاخذوا مثلا هدول الكنبيات مثل ما عم تطلعون هلا. هدول موديلهم يعني هلا موضتهم. شو موضة؟ لا موضة غير موديل هلين، بس يعني هدول تقريبا قراب عليهم. هي هون بتمدوا اجريكم مشان تريحوا كمان. في منا فضي، فيكم تاخذوا الفضي والهيو وتنسقوا، يعني التناسيق على قولتهم تناسيق. أنا يعطوني هذا البيت أسكن فيه وما بدي شيء معلش. خفيف نظيف صغير يعني. هي الجنينة تبعتنا. ايه طالع الجنينة. هي الجنينة تبعتنا. بنشوي على هاي الصغيرة. ايوه. بتعرفوا لأنه ياسر ما بحب كرشه أبدا. يسعد دين كل شيء. هلا قال انتوا جبرتوني اكل. شو جبرناك تاكل والله؟ هدينكم يا محبين الكرش وقت تشوفوا اكل ما بتاكلوا؟ لما بيحكوا على الاكل بتقولوا بيحكوا على شيء، طلع كرشه ما شاء الله. هاي الكنباية بتصير تخت وبتصير هاي، بس هاي بدها واحد عزابي يعني ما يكون عنده لا ولد ولا ثلاث. اكثر الكنبايات هلا عم بتصيروا تخوتة وهيك، بس انا ما بفضل هيك الكنبايات او السوفا، بفضلها لحالها والتخت لحال. هذا التخت هو كنباي ديوانة على قولة. ليك وهي كمان هلا هي بتصير تخت، بس خلص تخت يعني تاخذوها مو كنباي، فهمتوا علي كيف؟ بس هي كنباي اساسا. بس علي الحالة زي هسه شطح عليها بروح فيها، يمكن بتروح الكنباي. انا حبيت هدول الكنبايات اللي شفناهم هديك المرة تحت، شفتها؟ هدول كثير مريحات واحلى من هديك. هي هون الصالون ديالنا، يعني الصالون تبعنا ان شاء الله بالمستقبل. شي بحكي اسباني شي مغربي يا اخي احكي. هلا في شغلات حلوة، ليش الكذب يعني، في شغلات حلوة. طاولة السفرة جوا يعني. الله يرزق الجميع ويرزقنا معهم. والله العظيم. طيب فرجينا هون كمان موديل حلو. لا هون ما كثير حلو. هذا جو شتوي. هلا هاي الطاولة okay، هاي الطاولة حلوة. ايه شتوي شتوي. فرجيني دي اجرب. بس هيك بدي اجرب كل شيء اسم الله. فيلم بعد امرك. كبس وشيرول. كبس شير حبيبي، كبس شير. طلعتهم من البيت اليوم لانه هيك حلوات هدول اللي عندهم بلاكين صغار. ان شاء الله البيت المستقبلي. ايوه هي ارضيه. زي ما قلت لكم انه نحن لساتنا بنفس البيت، يلي متابعنا قديم اذا رجعتوا تتابعونا من جديد مشان تطمنوا، بعدنا بنفس البيت ما تغير شيء، بس كبيت كل شيء فيه، وهلا شوي شوي عم نشتري اغراض وهيك. هذا المخزن بحسه مو مطبخ. هلا عم فرجوك system صغير وانت بتكمله. فرجيني هون. بدك تفضل. يا سلام، ان شاء الله مريحة. واحد قهوة كب الشير يا حبيبي. هون انت مالك بالتيك توك، انت هون باليوتيوب، بس حط like وهيك اذا عجبك الفيديو إيه، لا comment. تنسى تتابعنا، وان شاء الله هيك تكبر العيلة اكثر واكثر. يعني يا مرحبا. ماما. لو اخيرا طلعنا من المول، المول وداعا يعني سكر، يمكن عبالنا روحوا روحوا على النوم روحوا لانه ما إيه تم والله. والله ما تم شيء ما لعبوه ما تم شو. هلا اشترى هو مثل هدول شفناهم ب 80 سنت يا بلاش، بالطعمات فريز وهيك، وقال فيتامين C، وهلا ما كثير سكر على الاسنان، فهمتوا علي؟ انا خفت هيك طلعوا بوسات كمان لانه اعطيته وحده. اعطيني بوسه بوسه يقبرني انا. يلا امشي. اللي تعبنا بالمول من كثر ما اشترى درنا الفصعون. ورحنا. ايه والله خلصنا من المول واخيرا. هلا ما لكم تعبت لانه ما مشينا كثير بالاصل، يعني مشينا شوي، شفنا شو في ما في بس وجينا. الدفا اللي جوا بيسخسخ الله وكيلكم. شوف على فكرة نازله نازله مطر، الجو يعني بجنن بجنن، يعني هيك المشوي ما في هالبرد كثير، في هوايات بس ما مثل قبل. اتذكر وانا برقص. حاسه مرينا من مكان مسكون، اعوذ بالله. امشي ايش عم بصير معك؟ الزلمه عم يرقص. لا حبيبي تا ليش واقف هونيك عم ترقص؟ هو عم بتدرب، هو بس قلت له يوتيوب بفكر بهدول مثل هدول اللي بتفرج عليهم اللي برقصوا وبساووا شغلات وعملات، طلع حتى حركاته صار زومبي. عبودة ميرا شو بدك لايكات؟ ارفع ظهرك. ومليون. طب ارفع ظهرك ليش هيك ماشي؟ او مليون؟ مستحيل لا، ابني مستحيل. بالمنام المشاهير ما بجيبوا او مليون إيه، like. 100 like. ايه معقولة 100 like، يعني 1000 مبدئيا يعني like. مبدئيا 100 like، بس انه مليون مستحيل. لا لا تنزل على الشارع. وهلا رجعانين على البيت واخيرا يروحوا على النوم. انا حممتهم قبل ما نطلع ونشفت لهم شعرهم بالسشوار وكل شيء عشان بس اوصل للبيت يحطوا راسهم يناموا، بكره في مدارس. وبصور لكم شي يوم روتين المدارس وهيك شغلات، الله وكيلكم طالعوا راسي شوي. إيه بس غير شكل الواحد يعني ما لهم غير هالمدارس، يعني فهمت علي، اصدقائهم وهيك. اما بالنسبه لهون يعني ما عندي غير هالصديقتين والصديقتين اولادهم كبار، وفي وحده اولادها مجاية بس المسافه والعالم يعني شفتوا بالشتاء الواحد الوقت ضيق. اي والله الله كريم لكل مغترب ومغتربة، الله كريم اللي ما يجمعنا بأهلنا وبعالمنا وناسنا، لأنه عن جد العالم يعني مثل ما بقولوا الجنة بلا ناس ما بتنداس. قديش ما كان الغربة حلوة بس ما فيها حنية، ما فيها كلها بدها هيك، بتحس خلص جافة، حلوة بس جافة بنفس الوقت. الله كريم على كل حال. خلينا نوصل للبيت، وما بعرف اذا بنهي لكم هون الفيديو او بنصور شيء تاني ولا شو؟ نصوركم المترو. لا خلص، هذا الفيديو كان مختصر شوي، يعني هي لرجعة اليوتيوب هاي واحد، وثانيا انه بنشوف هيك الاوضاع. يلا شو حلو التصوير ما شاء الله، يعني عن جد المنطقة كثير حلوة ورواق، بس في معنا ملائكة، اثنين ملائكة، اللهم صل على النبي، بتعرفوا الرواق الزايد. المهم ربي يسعدكم جميعا، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، وتحطوا لنا لايكات وتشاركوا الفيديو مع اصدقائكم اخواتكم هيك مشان نصير عائلة كبيرة كثير. ربي يسعدكم جميعا. بتحبوا تقولوا شيء؟ الله يسعدكم جميع، ولبى عينيكم، لبى المربى، لبى الفريز. عبودة تايم، bye bye bye. جميل. الواحد ملتهي بالاكل. خلصنا، ما بده يخلص الفيديو عبودة. لا bye، بنشوفكم في فيديو جديد. bye. لا bye bye. bye. يعني هون أميرة ميكي. يلا قول لهم bye. bye bye. يلا نشوفكم في فيديو جديد. لا تنسوا مثل ما قلت لكم الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. ربي يسعدكم جميعا، الى اللقاء.